مرحبا، يا هلا والله، اهلا وسهلا فيك. انا اسمي سعد. الناس اللي بيتابعوني اول مره، انا عملت قبل هيك سلسله حلقات عن الطريقه اللي قدرت ابطل فيها المخدرات زي اللركه والترامادول وانواع ثانيه. لو حاب ترجع تشوف تفاصيل هاي الطريقه. وللناس اللي بتابعوني برحب فيكم بحلقه جديده. اليوم راح نحكي عن شويه تفاصيل للناس اللي حابين يبطلوا مخدرات، وراح نحكي برضو عن تكنيكس جديده ممكن يستخدموها، لاني قرات عنها وجربتها على نفسي وحسيت انه نجحت معي، فخليكم معنا. في البدايه حاب اتمنى لكل شخص فيكم الصحه والسلامه، خصوصا احنا في محنه حاليا بالنسبه لمرض اللي هو منتشر والوباء فعليا كورونا. فبتمنى للجميع انهم الشفاء، وبتمنى لهم مناعه كويس عشان ما يجيهم المرض هذا. الناس اللي حتتابعنا بعد هذا المرض، في اجانا فتره كان فيها وباء كورونا ما كناش قادرين نطلع من الدار، حجرونا في البيت، بس الحمد لله مشيت الامور، فألنا ونجحنا نتخطى هاي المحنه. اما بالنسبه للناس اللي بتتعاطى، فبحذركم انه التعاطي بضعف لك كثير مناعتك، فالكورونا على الابواب جاي هيك بمزح معك، بس برضو بحكي جد، لانه عن جد المخدرات بتضعف المناعه. فحاول قدر الامكان بهاي الفتره اذا ما بدك تبطل خفف تعاطيك، حتى السجاير العاديه خففها. خلينا نبدا ونحكي عن اول موضوع بالنسبه للناس اللي حابه تبطل ومش قادره، او هي مفكره فعليا انها حابه تبطل بس هي مش عم تحاول عن جد. بحب احكي لكم انه اول شغله عشان تعرف حالك انت جد حابه تبطل، هو طبعا بالعاده لا قدر الله بيجيك مصيبه. انا ما بتمنى لك اي مصيبه، ما بتمنى لك خساره اي شخص او اي فلوس او اي حدا بتحبه عشان تصحصح. انا بتمنى انك تستجيب لإشي ثاني الله بيعطيك اياه في البدايه قبل المصايب. بالعاده الله بيعطيك بالموده بالحب، بفرجيك شويه علامات، بعدين بجيب لك المصيبه. من العلامات اللي بفرجيك اياها هو هذا الفيديو. هذا الفيديو انت قاعد حاليا بتحضرني، انا كنت فتره مدمن تقريبا 8 سنين على انواع كثير من المخدرات، والحمد لله قدرت اتخطاها مع كل الاشاعات والناس اللي بيحكوا لك ما راح تقدر وما راح ترجع تمام. تقدر ترجع تمام وسعيد ومبسوط بالحياة. هاي العلامات الله بيعطيك إياها عشان تصحصح، بس إذا ما صحصحت بيجيك هو بالمصايب. فبتمنى إنك تكون ذكي وتحاول قدر الإمكان قبل ما تيجي المصيبة إنك تخلص من هذا الإدمان على العلامات السهلة اللي الله بيعطيك إياها. فلنفرض أنت أجتك شوية علامات، فلنفرض أو لا سمح الله أجتك مصيبة وحاب عن جد تبطل، بدك تعمل تست لنفسك. هل أنت عن جد حاب تبطل؟ يعني أنا آخر مرة بطلت فيها المخدرات كنت واصل لمرحلة إنه خلص، يعني ما في عندي اي شيء ثاني غير لازم ابطل. يعني وصلت لمرحله الحضيض زي ما حكيناها. هل انت واصل لهي المرحله انك كرهان هذا الشيء اللي بتاخذه او بتتعاطاه؟ هل انت بتقدر تعرف شعورك بالنسبه له انك انت ممكن تشتاق له او يجي على بالك؟ هون بتفرق معك الامور. اذا انت لسه بيجي على بالك معناته انت مش عن جد حابب تبطله، لانه انت لو عن جد حابب تبطله المفروض فهمت وتعلمت قرات عنه وعرفت انه اصلا مضر لك كثير. اما اذا انت حابب عن جد وكارهه بس متعلق فيه، فراح اعطيك شويه نصائح وراح اعطيك شويه شغلات راح تفيدك. وبالاخر حنحكي برضه في الموضوع الثاني عن تكنيك مفيد كثير جربته انا شخصيا وراح ينفع معك، غير طبعا تفاصيل الطريقه اللي حكينا فيها. في البدايه بدك تعرف انك انت لازم تكون قوي، لازم تدعس على مشاعرك هاي. يعني بمعنى انت مثلا لما تكون ماشي في طريق، هذا الطريق بيجيك اشياء صعبه قدامك، هل انت بتضلك مكمل فيه ولا لا بدك تلف وترجع؟ هون انت بتبين قوتك. فانت في بدايه الطريق راح تلاقي شويه اشواك اللي هو تعبك الفيزيكال، تعبك المنتل بعديها. هل انت مستعد تتخطى؟ هل انت قوي كفايه؟ انا بتوقع انه كل واحد بيحكي عن حاله قوي، ما في حدا بيحب يكون ضعيف او بيحكي عن حاله ضعيف. فعشانك قوي اثبت لنا على قوتك. هون بتثبت قوتك، هون بتبين شجاعتك عن جد، مش في الحكي ولا في الطوش والمشاكل. هون انت بتبين قديش انت ارادتك قويه، قديش انت قادر تدعس على نفسك وشهواتها وتتحكم فيها وترغمها غصبا عنها انك انت تسيطر عليها. لازم تكون انت بالنهايه بالحلقه الاولى والاخيره انت المسيطر على كل شيء في حياتك، ما تخلي شيء سخيف سواء حشيش، مخدر، حبوب او اي شيء ثاني يتحكم فيك. انت فعليا بتوقع ما انك انت قاعد تحضرني وحابب تبطل، ومعظم الشباب اللي حتى اللي بتعاطى مخدرات انا والله العظيم مش اني واحد منهم، بس بتوقع انه الاي كيو تبعهم عالي وهم اذكياء عشان اصلا هم بدوروا على شيء ينفسوا عن حالهم، حدا يفهمهم، فبيحاولوا يلجأوا للماكسيمم هابينس. طبعا هي الفيك هابينس اللي هي الهابينس الغلط، بعديها بيلاقوا حالهم. فبتوقع انك انت ذكي، بتوقع انت فاهم عن شو بحكي، اجتك العلامه هسه قدامك وهي الله بيبعث لك اياني لحتى احكي لك انه في امل وبتقدر، ووصلت لك طريقه بالتفصيل وراح ازيد لك عليها تكنيك. اهم شيء انك تكون بينك وبين حالك ناوي عن جد، خلص انا ناوي عن جد، مش بدي وما بدي ورجل ورا ورجل قدام، لانه ما في شيء راح ينفع معك وقتها. كون صادق مع نفسك، ديك ديب انسايد وشوف انت هل انت عن جد ناوي تبطل؟ هل انت قوي كمان
او بدك برضه تقوي حالك بالتكنيكس حنحكي عنها لحتى تصير في هالحرب تفوز تنتصر، وانت تكون لك الكلمه الاولى والاخيره على نفسك وشهواتها، وما حد يقدر يتحكم فيك، لا شخص ولا مخدر ولا اي شيء ثاني. وبالنسبه للامهات والاباء او الاصدقاء اللي بيحضروني وبيحكوا معي بيتواصلوا معي بيسالوا عن الناس بيحبوهم بدهم يساعدوهم يبطلوا، فزي ما حكيت لكم طبعا عملت حلقه كامله عن هذا الموضوع، بس زي ما حكيت لكم برضه في هاي النقاط انه الله بيعطيهم علامات، بيعطيهم ساينات، من ضمنها انتم موجودين في حياتهم، فضلكم معهم بالاسلوب الحلو، ساعدوهم بالطريقه اللي حكيت معاها، وتشاركوا معهم اكتيفيتيز ونشاطات تصحصحهم. هم اهم شيء مخهم مسكر حاليا عليه الغشاء، غطي عليه، فانتم بدكم تفكوا هذا الغشاء، بدكم تفكوا هذا القابل السور اللي حاطينه بالمخدرات على عقولهم، لتفتح عقولهم، بعديها بيقدروا يفهموا يستوعبوا انه احنا بدنا نبطل، بعديها بيجوا الخطوات التبطيل وهكذا. فالامور بالتدريج، ما تقسوا عليهم، ما تحسوهم انكم انتم تنصحوهم، ما تحسوهم برضه انكم كثير، وما تحسوهم برضه انكم كثير فاهمين عليهم انه كثير عادي، خلوا الموضوع طبيعي. اعتبر هذا صديقك مش انت بتحبه. بالعاده الواحد لما يكون بيحب حدا وفي له مشاعر بيقدرش يتحكم في شخصيته، بيقدرش يتحكم في نصائحه وحبه له، بيكون خايف وقلق عليه كثير. تحكم بخوفك وقلقك، اجل الوقت لازم انت كمان تتحكم بخوفك وقلقك عشان تقدر تفيده للشخص اللي انت بتحبه. النقطه اللي فتحت الموضوع عشانها انه انت مستحيل تكون تحبه اكثر من ربه، يعني ربه هو خلقه وربه بحبه، اصلا هو اللي يعني اللي اعطاك الحب هذا الصغير اللي انت بتحبه فيه، فما بالك الرب اللي هو الحب المطلق والرحمه المطلقه، اكيد مش حتكون ارحم والطف فيه من عباده. فهو بحبه، راح يبعث له علامات، راح يبعث له بعديها مصايب لا سمح الله، بس برضه هاي المصايب راح تقويه. ما تخاف عليه، بالعكس ما تقلق عليه، كون معه، ساعده بطرق غير مباشره، بنشاطات واكل هيلثي والتكنيكس راح نحكي معها في النقطه الثانيه، ولكن ما تحسوا بشيء غريب، واتركوا لربه كمان، ربه راح يساعد وراح يصحصحه، فما تخاف. حاليا بدنا ندخل في الموضوع الثاني، انت عن جد حابب تبطل وبديت ونويت وصدقت في نيتك 100%، بدك تكمل وبدك تبطل. هاي التكنيكس وهاي الملاحظات راح تفيدك كثير، وراح تفهمك انه اللي بيصير معك صار مع كل الناس غيرك، وبالاخر راح توصل لنهايه الطريق وراح تفوز بالشيء اللي بدك اياه. والحلو بعد هيك انك راح تكون اقوى من ما انت تتصور. انت بعد ما تخلص هاي التجربه راح تكون شخص ثاني، راح تكون بني ادم باذن الله، ما في شيء بصعب عليك. اي شيء بدك اياه راح تقدر تسويه بانك تخطيت. انا بالنسبه لي بعتبر تجربه المخدرات والادمان المخدرات، طبعا مش الناس اللي بياخذوه سوشيالي او وقت دوري، اللي ببطلها وبيقدر يتخطاها، خصوصا اذا كان قاعد فيها سنين، بيقدر بعديها يتخطى اي شيء في حياته، بيقدر يكون قوي في اي قرار في حياته، بيقدر يسيطر على نفسه ويدعس عليها زي ما نحكي ويمشيها زي ما هو بده. فهذا الموضوع مش بس تحدي عشان تبطل المخدرات، هذا الموضوع راح يفرجيك جانب آخر من قوتك في الحياة، وراح يفرجيك انك راح توصل لأماكن ما كنت تتوقع انك راح توصلها. طبعا انا ضلني استطرد في الكلام، فانت هون بديت وزي ما حكيت انت قوي وقررت ومتاكد من مشاعرك وبديت. لما تبدا انت مرحله العلاج من التعاطي، اول فتره بكون عندك اوجاع جسديه، هاي الاوجاع الجسديه وجع في الظهر، وجع في الرقبه، حراره، بتعطس، مش عارف تاكل، معدتك قالبه، بتفوت على الحمام كثير، كل هاي المشاكل اللي بجسمك ومفاصلك والاوجاع كلها راح تروح عدة أيام وراح تروح. أنا بحكي عن الناس، طبعا معظم الناس اللي بتعاطوا حشيش، ترامادول، لاريكا، أنا ما بحكي عن الناس اللي بتعاطوا هيروين، ما بحكي عن الناس اللي بيتعاطوا أشياء هارد كور زي مثلا المورفين بشكل يومي أو الكريستال ميث بشكل يومي على مدى طويل. برضه الكريستال ميث أو حتى المورفين إذا بياخذوه فترة سوشيالي برضه هذا بيمشي معاهم. أما اللي بياخذوا بشكل يومي لمدة سنين الأشياء الهارد كور دراجز، والناس اللي بتعرف تتعاطى هي فاهمة علي، هذا الموضوع بدك تزور دكتور يوصف لك دواء ثاني تخفف فيه انسحابات الدواء الاول، وبعديها على الدواء الثاني تقدر تسحب الموضوع، ولكن ما تطول على الدواء الثاني. بمعنى هو الدكتور وصف لك تاخذ شهر، التزم في الشهر بس، وبعد الشهر ابدا في الطريقه، وانت خلال الشهر فعليا ابدا بالطريقه اللي حكينا عنها وفصلناها بالرياضه وبالاكل الصحي وبالتكنيكس برضه اللي جايين فيها. ما كنت تتعاطى هارد كور، كنت تتعاطى الاشياء اللي ذكرناها، الحشيش، الترامادول، وادويه الهلوسه والحبوب المخدره بشكل عام، انت الاوجاع الفيزيكال هاي بجسمك راح تختفي خلال اسبوع الى اسبوعين ماكسيمم، 20 يوم ماكسيمم يعني، بس هي فعليا اسبوع 10 ايام بتلاقي حالك طبيعة صرت 100. بعديها بتبلش المعاناه والمصارعه بالعذاب النفسي. هون عاد احنا بدنا نسيطر على جسمنا، احنا حكينا انت بدك تحارب وبدك تنتصر على شهواتك، بدك تنتصر وتمشي جسمك على كيفك انت تكون متحكم فيه. فعشان تتحكم فيه فعليا هي حرب، هي حرب بينك وبين شهواتك، بينك وبين عواطفك اللي بتحكي لك ارجع، خذ، خلي الدوبامين يرجع يمشي بجسمك مرة ثانية، خلي السيروتونين يرتفع بجسمك، خلي هرمونات السعادة بشكل عام تنضخ ضخ، أنا مكتئب، أنا حزين، الدنيا سوداء. أنت في عندك حرب بين عقلك اللي عارف الصح
ومتاكد ومتفائل طبعا بحكي هذا، وبتفائل طبعا بايمانك انك انت راح تقدر تبطل، وبايمانك بربك انك انت راح توصل للجهه الثانيه، هذا الموضوع بدك تقوي تفائلك، بدك تقوي استعدادك، بدك تقوي عقلك، بدك تقوي جهاز مناعتك لحتى يقدر يحارب هاي الافكار والعواطف، لانه جسمك تعبان وبيطلب منك جسديا في البدايه ومن ثم نفسيا انك ترجع تاخذ هاي الحبوب لانه متعود عليها لحتى يضخ هرمونات. الاشياء اللي راح تساعدك في هاي المرحله حكينا عنهم طبعا بالتفصيل. موضوع الرياضه المجهده، التزم في الرياضه، مش متخيل قديش الرياضه بتقوي المناعه، مش متخيل قديش الرياضه بتفيدك في موضوع الدوبامين. انا بقترح بالنسبه للرياضات، الناس مثلا اللي بتدخن حشيش بقترح لهم موضوع الركض او السباحه، اشياء فيها اكسجين كثير، يعني اشياء فيها كارديو. بقترح للناس اللي مثلا بياخذوا لاريكا او ترامادول يلعبوا في الجيم شويه حديد مع هيد تريننج، يعني عده تمارين يكون فيها تحريك الدوره الدمويه بنفس الوقت فيها قوه وسترينث. طبعا حسب شو بتتعاطى انت بتقدر تتمرن تمرين عكسه، بمعنى الحشيش تستهلك انت نفسك وجرأتك وجهازك التنفسي، فاعطيه شيء عكسه، ضخ له اكسجين كثير بالركض وبالسباحه، حتلاقي الموضوع فرق معك بشكل رهيب. غير موضوع الرياضه اللي حكينا عنه كثير وفصلنا دائما بنحكي عنه، عندك موضوع نيوتريشن. موضوع النيوتريشن والتغذيه، معظم الناس الاكل تبعها مش صحي ولا اصلا هي عارفه شو بتاكل. بدك تبعد عن الفاست فود، ابعد عن السكر، ابعد عن الشغلات المصنعه، كثر خضروات وفواكه. انا بنصحك في كل وجبه كثر خضروات، كثر فواكه، عشان الفيتامينات والمعادن اللي بتقوي مناعتك موجوده بالخضروات والفواكه، وبرضه الشمس، تعرض للشمس عشان تاخذ فيتامين دي. وانا في عندي قناه عن نيوتريشن لو بدك تتابعها، بحكي فيها عن تفاصيل كيف الطريقه اللي تاكل فيها صح، عندي دورة كاملة كيف ترتب طريقة أكلك. بس أهم إشي لو ما حاب تحضرها اعرف إنه كل وجبة لازم تحتوي على الخضروات والفواكه، تبعد عن الفاست فود والسكر وأي إشي مصنع، هاي كأساس، هيك أنت راح تقوي حالك كويس. التكنيك اللي جاي أحكي لكم عنه واللي حكيت نجح ونجح معي هو موضوع الصيام. مش متخيلين يا اخوان قديش انا استغربت، انا عم بعمل ريسيرش اخر فتره عن الصيام، ونزلت فيديو بشرح عن فوائد الصيام النفسيه، لو حاب تحضره في قناتي الثانيه. وغير هيك راح انزل عده حلقات، بس انا راح اختصر عليك الموضوع على السريع بموضوع الصيام. انا دائما بصوم اثنين وخميس، صار لي تقريبا حوالي سنه. هذا الموضوع اجى لاني عرفت انه الصيام صحي، كنت احس مشاعر اكتئاب، كنت دائما مثلا وكان وزني كثير عالي، كنت بدي انحف، فقلت ليش ما ابلش اصوم، وصار عندي الموضوع زي عاده صحيه ايمانيه من كل الجهات يعني نفسيه. بس ما كنت متوقع انه له تاثير كبير، ممكن له تاثير اقوى من تاثير الرياضه حتى. انا عم بعمل ريسيرش عنه وراح انزل حلقات بالديتيلز لكم ان شاء الله راح تفيدكم، خصوصا جاي عندنا رمضان. انا بنصحك من هسه اذا انت في المرحله اللي فيها اكتئاب نفسي وبدك تبطل ومش قادر، ومخك قاعد برفض وانت قاعد ترفض ومش قادر تقاوم جسمك، من الاسلحه القويه غير الرياضه غير نيوتريشن تغذيه كويسه موضوع الصيام. صوم يوم افطر يوم، في البدايه تقدر تصوم يوم في الاسبوع، بعدين خليها يومين، بعدين خليهم 3 ايام او 4، ما تصومش يومين ورا بعض. المهم حاول قدر الامكان صوم يوم وافطر يوم زي صيام سيدنا داوود، معروف هذا الصيام. واذا مش قادر، اذا انت قاعد تتعاطى ومش قادر اصلا على موضوع الصيام، لسه فيش مرحله مستعد فيها، تقدر تصوم عن الاكل بس، ما تصوم عن المي. عبين ما تدرب حالك بتصير تصوم برضو عن المي. راح احكي برضو عن الفوائد والفرق بين صيام المي وصيام الاكل في قناتي، لو تابعتها راح تعرف اكثر. بس اهم نقطة راح نحكي عنها كثير وراح تلتزم فيها كثير عشان تفرق معك، عشان تستفيد عن جد موضوع الصيام، هو موضوع الفطور. بدك تعرف تفطر صح، اذا بتفطر غلط راح عليك كل الصيام. عن جد موضوع الفطور بفرق معك لدرجة انه لاعبين السومو اصلا عشان ينصحوا حالهم بهاي النصائح يصيروا بهذا الشكل، بجوعوا حالهم بصوموا وبيفطروا فطور بخربوا الدنيا، بياكلوا اكل 3-4 وجبات مع بعض على نفس القعده، فبصير جسمهم ما شاء الله. بتعرفوا لاعبين السومو كيف. فانت عشان تستفيد وتقوي مناعتك وتخلي جسمك يجدد الخلايا، لانه هاي اهم نقطه بالنسبه لك، يجدد الخلايا، وبالذات الخلايا الموجوده في الدماغ والخلايا برضو العصبيه، نواقل تبعتك العصبيه. عشان تتجدد لازم تعرف تفطر صح، بدك تصوم صح وتفطر صح، راح تقوي مناعتك، راح تجدد خلايا جسمك، تفيد كثير صحيا ونفسيا صوره انت ما بتتخيلها. اختصر عليك موضوع الفطور على السريع، انت صايم من الفجر لحتى غروب الشمس. عند غروب الشمس بتاكل انت شويه فواكه مع شويه مي، يا ريت لو تاخذ تمر لانه التمر فيه املاح، لانه انت جسمك بيكون محتاج الاملاح مش بس المي. لو اعطيته بس مي لحاله بتلاقي اختل توازنه، فخذ الاملاح الكافيه، خذ شويه فواكه واشرب مي، وجبه كثير صغيره مش اكثر من هيك. بدك تاخذ مع الفواكه والمي شويه بروتين صافي زي بياض البيض او صدر دجاج بدون دهون او سمك بدون دهون، ما في مشكله. المهم الوجبه تكون عباره عن ربع او ثلث الوجبه الطبيعيه تبعتك، ما تحط فيها رز، ما تحط فيها خبز، ما تاكل على طول دهون، ما تخبص الدنيا. حكينا وجبه صغيره فيها فواكه ومي، يا ريت تكون فيها تمر، واذا بدك شويه بروتين صافي خذ بروتين صافي. بعديها نص ساعه ساعه بتقدر تاكل وجبه، بعديها وجبه طبيعيه. حاول تبعد عن الفاست فود، كل اغذيه مناسبه لك.
وبعديها قبل ما تنام برضه كل وجبه خفيفه، يعني حاول يوم الصيام وجباتك كلها تكون خفيفه، ما يكونش فيها كربوهيدرات واشياء مصنعه اصلا احنا ما نصحناك فيها من البدايه في الصيام او غير الصيام. بالنهايه بحكي لك انت جد قدها، وعن جد الامل بالله كبير وراح توصل يا صديقي. خلي قوي وتحدى حالك، قوي حالك بالصيام وبالفتنس وبالرياضه وبالاشياء اللي حكينا عنها. انت عن جد اقوى من هيك، وانت والله العظيم راح تمشي الامور بسرعه، مع انه الزمن بتحسه بطيء وانت فيه، بس راح تمشي الامور بسرعه وتصير تطلع ورا وتطلع على كل شيء تشوفه سواخف واشياء سخيفه وتافهه وتحكي شو اللي كنت بسوي انا. بتمنى لك الخير، لانك بعديها ان شاء الله بعد ما توصل لهون راح تبدع، راح توصل لاشياء ما كنت تتوقع بحياتك راح توصلها. لا تنسى تتابعني على الانستغرام موجود بصندوق الوصف، وبرضه في عندك رقم واتساب لإلي موجود اذا عندك اي اسئله واي استفسارات. شكرا على متابعتك لإلي مره ثانيه. لا تنسى برضه السبسكرايب في قناه اليوتيوب هاي. بشوفك على خير، سلام.